بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بمناسبة وصول القناة إلى 1000 مشترك، أشكر جزيل الشكر كل متتبعين القناة من داخل الوطن وخارج الوطن. كما أرسل إليكم رسالة حب وتقدير وبارك الله فيكم. أما بعد، الحوادث المنزلية هو درسنا اليوم. لي زاكسيدون دوميستيك رايحين نبازو على الحوادث المنزلية اللي عامة لي زاكسيدون دوميستيك هذوما محسوب يومي نجدوهم في المنازل وفي المدارس إلى آخره. رايحين نذكروا عدد لي زاكسيدون دوميستيك، عدد الحوادث المنزلية، وهما 10 بالترتيب. درك نذكروهم درك ونذكروا لي كوز تاعهم، الاسباب نتاعهم. ساعه رايحين نعطوكم نبذه صغيره على الحوادث المنزليه، وهي السبب الرئيسي لكثير من الحالات الوفاه من لي زاكسيدون دوميستيك. الحوادث المنزليه ساعه نلقوا حالات وفاه من خلال هذا، والإصابة الدائمة ساعة يكون واحد يعني اون اكسيدون دوميستيك يتباراليز إلى آخره، والجروح الخطيرة كما ثاني من زاكسيدون دوميستيك. الحوادث المنزلية ساعة يجونا أشخاص وخاصة الأطفال والشيوخ بجروح خطيرة. يعني في الحوادث المنزلية هذا ساعات تكون كاينة وفاة، وساعات تكون الإصابة الدائمة باراليزي إلى آخره، وساعات تكون جروح خطيرة يصاب بها الأطفال، وهي حوادث غير مقصودة. سي سون دي زاكسيدون انفولونتير، حوادث غير مقصودة، أو تكون نتيجة الإهمال في المنزل، وهي التي يجب أن نركز عليها. الآن رايحين on va citer quelques accidents بالاسم تاعهم، لي زاكسيدون دوميستيك، الحوادث المنزلية. هنا راهو جبنا لكم دي ماتريال لهنا باش نعطيو لكم الحوايج اللي يقدر الطفل يمسهم بيديه ولا يعدل كارثه بيديه. يقدر مثلا كيما هنا يقدر يلقي قرعه كيما هكا نتاع قاروره نتاع جافيل، يقدر يحلها البوشون ولا يلقي البوشون هذا محلول ويعدلها في فمه مباشرة، يحسبها مشروب غازي ولا يحسبه ماء، ولا خاطر الطفل جينيرالمون عنده حب الاكتشاف. كذلك يلقي البرودوي هذا شيميك اوسي، هذوما نظفوا بهم دي ديترجون، يقدر يعدل في عينيه، صدير يرص على البوطون هذه ويعدل في عينيه، ويقدر يشربه يعدل هذا في فمه اوسي. كذلك هنا كاين دي بريز، هنا يقدر بصبعه يدخل في البريز هذا، ها صبعه هنا يدخلوا يضربوا التريسيتي، هنا يضربوا الكهرباء ويقدر حتى يموت. كذلك هنا في لي بريز هذوما يقدر يدخل صبعه ولا يدخل مسمار في يدو ولا يدخل عرف زلاميت ولا كوتونتيج ويضربوا التريسيتي. كذلك هاد لاباراي هذه تاع الباستي يقدر يدخل لسانه هنا ولا يجبد ياكل الباستي هذيا ولا يدخل صبعه. كذلك كيما البول هذه الصغيره هذه اللي يلعبوا بها الاولاد الصغار، الحوايج اللي يلعبوا بهم الاولاد الصغار جينيرالمون راهم الاولاد الصغار يدخلوهم في فمهم ويبلعوهم ويتسببون في حوادث خطيره، واوقات واحيانا يموت الطفل من خلال يبلع كيما نقولوا قاط كيما هذا، هو كان يلعب به تغفل عليه امه لحظه ترجع تلقيه بلعو ومات. دونك ثاني كرو كيما هكا يقدر يدخلوا في صبعه، هكا يدخلوا في صبعه ويوحل الكرو هذا في صبعه. كذلك فيس كيما هكا، فيس يلقيه مرمي، الفيس هذا ولا كذا يقدر يبلعو ويتسبب له في مشاكل في لاباراي ريسبيراتوار، ويقدر ثاني يتسبب له في حاله خطيره. كذلك خنجر كيما هذا يقدر يدخلوا في عينه ولا يطيح عليه، ولا هذوما حوايج خطيره لازم نبعدوهم على الاولاد. كذلك لو بانس هذا جينيرالمون ينسوه في الناس اللي عندهم الحدائق البستان،
ينسوه في البستان تاعهم، واحيانا ينسوه حتى في الدار. يقدر الطفل يعدل دي كوبيور، صدير يقص صبعه بها ولا يقص، يعني كارثه بهذا. كذلك المقص هذا ثاني خطير، جينيرالمون يلقيه فوق كانابي ولا يلقيه في بلاصه من البلايص محطوط، يهزو ديريكتومون ويقدر يعمل به كارثه هالمقص. كذلك ثاني السلك الكهربائي جينيرالمون ينسوه لي بارون، ما يعدوش فيه بريز هكا، تلقيه مرمي ويستعملوه كيما هكا، يقدر يحط فيه صبعه الطفل هذا ويضربوا ب يعني ان كوت كورون، ويقدر الطفل يموت كيما هكا. كذلك الالعاب الصغيره هذه كيما السيارات هذوما الصغار، هذوما السيارات هذوما الصغار، وكاين دوطر جو صغار يقدر من كان يلعب فيها بيديه حتى يحطها في فمه، يقدر يبلع العجله هذه ولا يبلع بيس الصغير الى اخره. كذلك ثانا عندنا مثلا الادويه ساعه الطفل، خاطر قلنا قبيله راه عنده حب الاستطلاع، حب الاكتشاف، وحب التذوق ثاني، يحب يذوق الحاجه، يحب يمس الحاجه بيدو. كما هذا الدواء هذا خطير، يقدر يحل الدراجي اللي في وسطها ويشرب 10 كعبات ولا 15 كعبه استنبر بشتيريك هذا، يقدر يشربه يتسبب له في اون انتوكسيكاسيون ميديكامونتوز خطيره. ثاني مثلا كاين دراجي كيما هذه او الفيتيل جينيرالمون يشروها في الديار، يقدر يشرب منها 10 ولا يشرب منها 15 ولا 5، وتعدل له تسمم ميديكامونتوز، اون انتوكسيكاسيون ميديكامونتوز. يلقي الدواء كيما الفولتارين، يلقي دي سيرو ثاني اخرين، يلقي الكول، يشرب اي حاجه يعدلها في فمه والى اخره. نحنا واش رايحين نطلبوا قبل الدرس؟ نطلبوا لي بارون، رايحين نطلبوا من لي بارون يحاولوا ينظموا بيوتهم، سيتادير لا فارماسي الصيدليه تاع البيت ماذا بينا يعدلوها عاليه في مكان عالي، ويقفل بالمفتاح وبعيد على ايدين الاطفال. يعني حتى الطفل كي يطلع فوق، كي يصعد فوق كرسي او كذا، ما يلحقش الصيدليه ويشرب الدواء هذاك ويتسبب في كارثه. كذلك هذوما لي برودوي هذوما الكوسميتيك جينيرالمون ثاني نهربوهم على الاولاد. هنا كاينه قاروره فارغه هذه جينيرالمون لي بارون ساعه يحطوا فيها الجافيل القرعه كيما هكا، ولا يعدوا فيها برودوي شيميك. جونا حالات ساعه كيسقسوهم يقولوا لنا راهو حاطين لاسيد في قاروره تاع سعيده ولا كذا، ونسيناها مع الوقت، راهو جا طفل وشرب القاروره هذيك تاع يحسبها ماء، وفي الاخير هو اسيد، يعني راح يقتل الطفل. دونك الحوايج هذيا ماذا بينا نهربوها على الاولاد، البرودوي شيميك هذوما الكوستيك نهربوهم على الاولاد. تريسيتي، حوايج تريسيتي ثاني الكتريسيتي هذوما نهربوهم على الاولاد جينيرالمون. المراه كي تكون تسيق في الدار ماذا بينا نهربوا عليها خيوط تريسيتي هذوما، يقدروا بالماء ولا كذا تولي زاربه ولا كذا تتسبب في حادثه روحها. دونك نهربوا تريسيتي وسيلو يفون كوبو الكونتور خلص وقت السياق هذاك. الحوايج هذوما تاع كيما نقولوا لي باس ولا لي كرو، لي باس يكون عندهم بواطا اوتي يحطوا فيها الحوايج هذه لي تورنيفيس واللي مارتو الى اخره. الموس والمقص وهذوما كلها ثاني يروحوا لبلايص بعاد على الاولاد. الجوي الصغير هذا ثاني نبعدوه على الاولاد، وكي يولوا الاولاد يلعبوا به وما نلاحظوه نقعدوا بحثهم، ماهوش طفل يلعب في بيت وانا في بيت ومن بعد تجرى الكارثه. ثاني كاين بارمي لي زاكسيدون دوميستيك ساعه الاولاد يطلعوا فوق الكنابي، وفي الاخير يلقوا النافذه مفتوحه. طريقه غير مباشره يجي يطل على النافذه هذيك، يطيح من بريمير ايطاج ولا دوزيام ايطاج ولا كاتريم ايطاج، ثاني هنا كارثه. كذلك ثاني كاين ربات البيوت احيانا يحبوا ينظفوا الديار تاعهم، يحبوا يصعدوا فوق الكرسي وينظفوا مثلا حاجه عاليه جينيرالمون تكون وحدها في البيت. حنا نطلبوا من ربات البيوت كي يكونوا وحدهم في البيوت ما كان له تصعد فوق كرسي وتنظف وتدي بحياتها لتهكا حتى تطيح وتعدل تروما كرانيا وتولي في كارثه في الدار وما كان حتى واحد باش يعاونها. في الحاله هذه لازم يكون معها شخص في البيت. في كل الحالات نحنا لازم نردوا بالنا على الشيوخ الكبار،
من السقوط، باسكو جينيرالمون تاعنا كاين السقوط، راه كاين ان غران بورسونتاج اللي يجيبوهم المستشفيات ساقطين سواء من لي زيسكاليي، سواء الماء في الدار زلق طاح، سواء صعد في كرسي ولا بونك ولا كذا وطاح بيه، طاح على الانتروماكرانيا. هذوما كلها نحاولوا نتفادوهم. بالنسبه لرباط البيوت ماذا بينا ما يغفلوش على اولادهم الصغار، وخاصه كي يكونوا وحدهم في البيت، لازم الطفل لازم يكون معها. ثاني في المطبخ جينيرالمون كاين دي زاكسيدون تاع يعدوا الريشو مع الدخله تاع المطبخ، يدخل الطفل يجري ولا هي مع الوقت تطيح الحاجه اللي كانت تسخن هذيك وتسبب لها في حروق، ولا ثاني المقله ولا الكسرونه يولي البرا تاعها خارج على برا، تجي معديه تضربوا بذراعها ولا تضربوا بحاجه بيداها، راح يتصب عليها تسبب لها في حروق. هذوما جينيرالمون لي كوز نتاع لي زاكسيدون دوميستيك. ثاني كاين لو نواياد وهو الذري اللي يغرقوا في الماء، يغرقوا في البنوار تاعهم في الدار ولا في باسينه ولا كذا. دونك في كل الحالات لازمنا نردوا بالنا على الاولاد. اللي عنده دروج في البيت يقدر يعدل ليه بروتيج، يعدل كي الباريير على الدروج هذاك باش الطفل ما يطيحش. واللي عنده بيسين في الدار يعدل سياج على لا بيسين داير باش الطفل تاعنا ما يطيحش. هذوما من النصائح تاعنا. دوك رايحين نذكروا لكم لي 10 accidents domestiques. On va commencer par les chutes. Les chutes وهو السقوط جينيرالمون هذا الستاتستيك تاعها مرتفعه ياسر في المستشفيات. هذوما سو سون دي سوا يجليسيز كاع الماء الشخص اللي يطيح ولا يطيح في الدروج ولا كذا. كاين ثاني لي برولور بعد لي شوت، كاين لي برولور وهما الحرائق جينيرالمون في الكويزين في المطبخ. تروازيامون كاين لي كوبور لا ميزون جينيرالمون في الكوبور هو القطع يقطع صبعه ولا كذا بباز كيما هذا. كاتريامون كاين لو بانسمون. لي بانسمون جينيرالمون الطفل يدخل صبعه ما بين الباب والكادر كيما هكا، يدخل صبعه ما بين الباب والكادر ويجي عبد منهيه يدز الباب عليه، دونك يعدل له ان بانسمون سيتادير يغرد له صبعه ساعه يجيبوهم لنا في حاله خطيره ثاني. سانكيامون كاين لو نواياد وهو الغرق، سيتادير كيما قلنا في البيسين ولا في البنوار ولا في باسينه في البيت. سيزيامون كاين لي زانتوكسيكاسيون كاين ميديكامونتوز، مثلا كيما قلنا يشربوا الدواء مثلا كميه كبيره يحسبوها حلوه للولاد الصغار. كاين لي زانتوكسيكاسيون سادير افيك لي برودوي كوسميتيك كيما هذم. كاين لي زانتوكسيكاسيون اليمونتير جينيرالمون في البيت ما يقروش الباطه تاع السردينه ولا تاع الطماطم ولا تاع كذا، وهما يستعملوها تاع ليمونتوكسيكاسيون اليمونتير. كاين سيتيامون كاين لي مورسور جينيرالمون وهما العضه جينيرالمون تعضوا مثلا يعضوا سيربون ولا سكوربيون ولا كاين لي بيكور اوسي وهما لي بيكور جينيرالمون تاع الموستيك تاع البعوضه اللي تبيكي جينيرالمون في الصيف. نوفيومون كاين ليتوفمون وهي تخص الاطفال الصغار، مثلا يولي يلعب كما قلنا بكركيبه كيما هكا ويبلعها تهبط له في لافوا ريسبيراتوار وتعدل له اناري ريسبيراتوار. الحاله هذه نتمنوا نحنا من في كل بيت ماذا بينا يكون فيهم واحد مواقر شويه سيكوريزم الاسعافات الاوليه. ولهذا حتى كاش ما يكون ولا كذا يقدر يعدل لا بوزيسيون لاتيرال سيكوريتي، يقدر يعيط النجده، يقدر يعدل لي بوزيسيون، يقدر يعرف فيش هما يعدل لي برومي كوندويت ا تونير. ليتوفمون قلنا سوا يبلع غاز، سوا يبلع فيس، سوا يبلع بريمه صغيره، سوا يبلع حتى ماكله كبيره اكبر من القصبه الهوائيه تاعو تقدر تعدل له كارثه. كاين ليلكتروكيسيون كيما راهم مكتوبين هنا، ليلكتروكوسيون وهما جينيرالمون دو الصاعق الكهربائي بالبريز كيما جبدنا قبيله البريز رايحين يدخل فيه كوتونتيج ولا كاش ما يدخل فيه يضربوا التريسيتي وهي الصاعقه الكهربائيه. الصاعقه الكهربائيه هنا اون سيتي جينيرالمون لي 10 اون فا نعاودوهم. كاين لي شوت، كاين لي برولور، كاين لي كوبور، كاين لي بانسمون، كاين لي نواياد،
كاين لانتوكسيكاسيون، كاين لي مورسور، كاين لي بيكور، وكاين ليتوفمون الاختناق، وكاين ليلكتروكيوسيون. هذوما سي سون لي 10 اكسيدون à la maison généralement. نتمنى راكم فهمتونا في الدرس هذا نتاع لي زاكسيدون ادوميستيك. رايحين نهبطوا ثانا دي لوسون اخرين تري امبورطون. نطلبوا الاعتذار من الناس اللي مازلنا ما هبطناش ليهم، طلبونا في دي يوتيوب ومازالوا ما هبطوش، وهذا نظرا للوقت ضيق، ولكن نوعدوكم باللي في الايام القادمه ان شاء الله، في الاسابيع القادمه رايحين نهبطوا لكم دي يوتيوب تري امبورطون، ورايحين نعدوا حتى دي يوتيوب تري امبورطون في لي سيرفيس افيك دي زاباراي، لي زيبوسيورينغ، لي سكوب، لي كابتور، لي زاباراي دي مونتياليز. رايحين نعدوا برشا حوايج، مازال عندنا خدمه كبيره. لا تنسونا بجيم وكومنتير واشتراكاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.